Amor. Y a mis seguidores algo. Hola. الورشات هنايا. Mami. Tengo perdón. Cordero tampoco le dije que le gustan. Cordero sí. Sí, me ha dicho que no. لحم الغنمي. A ver. ¿Cuántos regalos? Cuatro cosas. Black Shark. Cuatro. كي دايرين حبيباتي؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اختي عندي بزاجه باش تسمعوني. كلشي هو هذاك. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. Amor, di a mis seguidores algo. Hola. صافي اختي غير hola. كي دايرين كميدة؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم اليوم ان شاء الله حنا غادي نتعشاو في دار عكوزتي يا اختاه. ايوا راه كبيدات وخليكم معايا في الفيديو. كبيدات حنا وصلنا حبيباتي. الراجل مشى يجيب، مشى خصو الكاريفور، والله ما عرفت شنو مشى يجيب، بغى يجيب شي cadeau ما بغاش يقول ليه، ما بغاش يقول عليه. المهم خليته على خاطرو. حنا رحنا وصلنا يا اختي عند دار عجوزتي، دار عجوجتي. et voilà يلا اختي، اجي اختي. شوف واش ضغط نيشان ولا لا. بنت الهم ها الورشات هنايا. Mami. Sí, soy yo. Vale. يا ويلي يا. ¿Entrado? No, no. Ahora sí. Ahora, ¿no? Sí. انتي اختي. هاي وصلنا يا اختي. لا اختي هذا الايفون كيفاش كيصور. يا حبيبتي شتي الايفون ولا؟ وي وصلنا. زيد ادخل ادخل يا ابني ادخل. Aquí estamos. Hola. Ya, tengo perdón. ¿Me Bien, qué guapo viene, con un jersey nuevo. Sí, gordito. ¿Cómo está, hija? ايوا حباباتي هنايا كنت كنسول فيها، قالت لي راه كيوجعوني رجليا، يوجعني ظهري، يوجعني هادي، يوجعني. البنات اللي متبعيني من قبل عارفين باللي عجوجتي ما عندهاش البنات، يعني عندها 4 د الولاد براجلي، يعني mon bébé d'amour 4 د الولاد. et voilà صافي هنايا جلسنا في الصالون. حب قلبي يا اختي باقا ما جاش من الكاريفور. وهنايا كنت كتهضر مع واحد جارتها، كنت عطيت لها خرجت لها النمرة مسكينه عيت كتقلب عليها حيتاش ولدها دار accident. et voilà انا راه جالسة هنايا وغادي نوض دابا الكوزينة باش نعاونها. وهنا دارت واحد الفخيضه ديال اللحم الغنمي، هي عارفه باللي كنموت على اللحم الغنمي في الفران، دارته مع الشبه البنات ما نعاود لكمش. دارت هنا السلطة، المهم غادي تشوفوا معايا كاع الماكلة اللي وجدت. هنا كتقول ليها شنو درت شنو درت مسكينه عرفتو كتموت عليا، كتموت عليا وعلى ولدي. المهم البنات الله يلاقينا مع ما حسن منا ويلاقينا مع ناس اللي طيبين علينا. وهنا قرطت الخبز وراه كنوجدوا الطابله. ايوا لا حبيبات سعد ما تاكلش. وانتم مالي الخير كبيداتي نوريكم شنو وجدت السلايط. وجدت سلايط الروسه، وجدت عاوتاني هذاك ال pulpo داك الاخطبوط، سلاطه عاوتاني واعرة حمقتني. ايوا لا كبيدات هنايا نكيت مع جوجتي الكامبا، غادي ان شاء الله غادي نغسلوها، غادي تقليها وكلشي. et voilà اختي هي هكا دير هاد الطريقة باش يجيها كلشي ساهل الغسيل، واخا عندها الماشينه دمها سخون يا اختي، خصها تغسل كلشي بيديها، يعني الماشينه كاع ما كتستعملهاش. المهم اللحم الغنمي ما باقي له والو يا اختي ويطيب. وهنايا عقلتو من قلت لكم راه mon bébé d'amour مشى للكاريفور. هنايا مشى شرا له هادو، كان حماق عليهم السعد هادو نتاع الكره، نتاع المهم تاع الكره، مشى جابهم وجا. المهم الكامبا هي هادي رحنا صاوبناها، يعني صافي تقلات وكل شيء. وعجوجتي فيها واحد الطبيعة، هي في الكوزينة كطيب وحنا خصنا نجلسوا وناكلوا، كتبغينا ناكلوا الماكلة سخونة، الماكلة حامية، يعني كتقول لك سيري جلسي في الطابله وانا هنا في الكوزينة ماشي شغلك فيا، انا من بعد وناكل. داكشي علاش كتشوفوا كتحط سلايط وكتحط يعني كطيب بالحاجة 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 باش داكشي يعني يتكال سخون، خصوصا الماكله. اما السلايط كانت دارتهم في الثلاجه. المهم سعد عرفتو درنا معاه المستحيل، ولا هو بغى ياكل ولا هو بغى يذوق ولا اصلا حتى في الدار ما كياكلش هاد الشيء. الاسماك ما كياكلهمش نهائيا. ولكن اختكم نورا راه كليت حقي وحقه وحق تصيلتي كاملة. الصراحة عرفتو انا اصلا عجوجتي عندهم restaurant ياك، وهي اللي كطيب، هي اللي يعني chef cuisinière اختي، وشيخي يعني في البرا يعني كيخلص وكل شيء. دابا صافي مع كبروا كل شيء راه خلاوها لواحد الرومانه، كراوها لها وصافي. دابا راهم هنا tranquille عايشين الحياة وصافي. ديك الكامبا ما نعاودكمش عليها، جات بنينه ودايره فيها القزبر والمعدنوس وداك الشيء. وهاد الميخاس عاوتاني حتى هي بالثوم وداك الشيء. المهم كما كتشوفوا شوية مقبلات شوية هادي. وصراحة انا بعد هاد السلطة اللي ما نكتبش عليكم درت فيها الراي. وهنايا مشيت نقطع الخبز، كان خاص الخبز في الطابله. انا البنات فين ما مشيت هكا دايرة، فين ما مشيت راه واخا اختي انت اختي تعارضيني تقول نورا اختي انا راكي معروضة تلقيني يد بيد معاك في الكوزينة والله العظيم. فين ما مشيت سبحان الله ما عمر يا اختي. شوفوا هكا خص تكون فيكم هاد الطبيعة باش الضيف ما يقنطش منكم، خصوصا هذيك المشية ديال الغفلة. اما حتى حنا راه عرضاتنا فهمتوني البنات، مع كتبغيها كتجمع ولادها وكل شيء. عندها واحد لوسي ما مشاش حيتاش اختي مرتو كان مات باها وبغى يفوت يعني هاد العشاء هذا معاهم. et voilà. وهنايا اختي اللحيمه طابت. اختي نعطيك المذاق والبنه. et voilà اختي هنا كلينا ال postre، ما وريتها لكمش ال dessert غير flan وصافي. وهنايا المعنات عجوجتي قالت لي شوفي انا غادي يعني غادي نمسح لك هادو نغسلهم وانتي حشي في الماشينه. انا عارفاها ما كتبغيش تغسل الماشينه، قلت لها شوفي انت شنو غديري، غادي تمشي يا اختي قلبي على شي قنيت يا اختي في الصالون، روحي تكمشي وخليني راه نتكلف لك بالكوزينه. et voilà حتى البنات اللي كيعرفوني من قبل عارفيني راه فين ما مشيت راه يد بيد. هكا تكوني خفيفة على القلب ديال دوك الناس اللي كتكوني عندهم، اول حاجة. ثاني حاجة ملي كتجي داخله عليهم كيفرحوا، كيعرفوا باللي انت واحد السيدة اللي ما غيحيروش فيك لا في ماكلتك ولا حتى في حاجة، يعني واحد السيدة اللي مولات الدار. فهمتي؟ ماشي تمشي وتبقى جالسة في الصالون مقرده وشاده التليفون وهي مسكينه محنة في الكوزينة، حشومه والله. انا اصلا ما كيعجبني نتحرك، كيعجبني نخدم، كيعجبني هكا يعني ديري بلاصتك مع دوك الناس وتكوني في ما مشيتي يبغيوك، ما تكونيش ثقيلة وهكا تحركي اختي حتى شوية انت. المهم انايا هكا دايرة، هكا دايرة، وعائلتي كاملين عائلتي هكا دايرين. حنا راه كيجيو عندنا خوالاتي ضياف وما كيخليوناش حنا نديروا العشاء، هما كينوضوا الكوزينة وكيديروا العشاء وكيغسلوا المواعن وكيجمعوا الكوزينة ويجيو يجلسوا بحال هما مالين الدار. وحق الله يعني هكا تربينا، هكا حنا ربات خوالاتي، وهكا خوالاتي شفتهم انا يديروا هكا، ما رباتني وهكا يعني. هنايا قلت نمشي نشوف اختي داك الوليد شنو راه يدير، لقيتو جالس في حجر mon bébé d'amour وكيهضر ما كيبغيش يتصور نهائيا. صافي البنات هنايا دوك المعينات صافي، يعني الواحد يديه ما غاديش يلصقوا في داك الشيء ولا غادي يديه يتقطعوا ولا. ايوا البنات ومعانا عجوجتي وشيخي شوية كبار، وديما كيقولوا لنا كنبغيو نجمعوكم، كنبغيو نشوفوكم، نبغيو ناكلوا معاكم، ما نعرفوش كاع واش نصبحوا ولا ما نصبحوش. ومسكينه دائما كنقول لها شوفي ديري غير شي عشية هكا مضلينات حليوات مع القهوة وصافي، علاش كتمحني راسك وخاصك طيبي وخاصك هادي وخاصك هادي؟ تقولي لا انايا راه نبغي نجمعكم، نبغي ندور وليداتي حدايا. عاد راه عندي لوسي واحد في سويسرا، يعني كيجي مرة جوج مرات في العام، وكاين لوسي الصغير اللي قلت لكم كان مريض بال cancer مسكين، برا دابا راه مزيان، وواحد لوسي اللي كبير على mon bébé d'amour، كبير عليه يمكن 3 سنين ولا 4 سنين هكاك، حتى هو يعني متزوج مرته شوية مسكينه، شوية مريضه بالاعصاب وداك الشيء، يعني غير بالدوايات، كاس ما كتقدرش تهزو، فيها بحال الرجفة هكا يديها كيترعدوا. المهم الله يشافيها. ايوا صافي mon bébé d'amour، وانايا اللي كنبرد لها الغدايد، يعني النساء حمياني الاخرين ما كيديروا والو، يعني هكاك موالفين ما كيديروا حتى حاجة، ولكن انا لا. داكشي علاش كنقول لها صافي ديري اللي بغيتي، ديري عشاء، ديري غدا، طيبي، حطي وسخي، روني، ماشي مشكل. المهم انت غير طيبي وانا خلي لي الروينه تنجي انايا ونجمعها، وانا غنحط معاك وانا نهز معاك وانا غادي نقي داكشي. ايوا هذه هي الكبيدات ديالي، صافي جمعت داك الشيء وفي الساع شنطن، وكما قلت لكم حتى حاجة ما كتتبقى. وهذه هي البنات، مسحت لها شوية منا وشوية منا وشوية الحيط، راكم عارفين الليدام وداك الشيء. المهم كما كندير في داري كندير في هكا، يعني فين ما مشيت هكا. وكنشوفوا ال restaurant البنات، في ال restaurant حنا mon bébé d'amour قال لي شتي نتيا خصك تقعدي في الدار طيبي ولا شوفي كديري. في ال restaurant كنجمع طبسي فوق طبسي فوق طبسي، يعني هكا. ايوا voilà هنا صافي ساليت كملت. شوفوا البنات ال potager صافي اختي ما فيهش حتى حاجة مسخه. البوطه حتى هي ديال الطياب، حتى هي غسلتها لها ونقيتها، مسحت الحيطان، غسلت الحيطان ونشفتهم مسحتهم وصافي حبيبات. هادشي اللي كاين والمعاونه زينة بنياتي. بقاو دوك الطبيسيات هذوك دارتهم واحد البلاكار في الصالون، وانا ندير ساعد واحد البوينينه صراحة حشم بيا، غرقت غرقت غرقت، عرفتوا الليلة كاملة وهما كل ما يا ما تاكل كل والو. والمشكل حتى في الدار داير هكا، شنو هي انا حشمت، راكم عارفين نقولوا لا راه غير زعما ما بغاش ياكل ولا شي حاجة. المهم هنايا كان لوسي البنات دار شي accident، شي واحد ضربو ولا هو ضرب شي واحد ولا مانيش عارفه. المهم مشينا صراحة كنجاراو مزيان، بعدا حنا كنا تما، اما حتى شي خي مسكين ما يقدرش، هو كيسوق وكلشي، ولكن راكم عارفين في الليل مع الخلعة مع المهم بعدا حنايا ربي جابنا بحال الرحمة. هاد الليلة هادي هنايا مشينا كنقلبوا عليه ما لقيناهش في ديك البلاصة، ولينا عاوتاني هزينا الطوموبيل مشينا بلاصة اخرى. ايوا اختي وصافي لقيناه، هو دابا كما شوفوا ها هو هنا معنا، وغسلو خوه mon bébé d'amour، غسلو غسيل، لحقاش علاش مسكين في الساعة كيحشيوها له كيبقاو عليه، هو كان هاني كان جالس هاني، بقاو عليه رواح الدينار روح وصلنا روح الدينار روح وصلنا، وهو كيحشم مسكين. ايوا اختي ودخل في شي واحد. المهم وصلناه للدار، وانا اختي وصلوني انا للدار صافي. و الصباح في الصباح الباكر، في الصباح الباكر كما كتشوفوا جا mon bébé d'amour، لحقاش papa Noël اختي جاب لنا الصوالح، اختي جاب لسعيدو الصوالح. Me dejó aquí también cositas chiquitas. Sí. واش نصور لك؟ Mira, está buscando más. ¡Qué suerte! Black Shark 4. ¿Qué? Black Shark 4. باش غادي نقول لكم الصراحة، واحد الفرحة واحد الفرحة واحد الفرحة فرحه، يعني كنشكر هاد السيد اللي ربي لقاني معاه، يعني نعيا خصني ندير له تكريم. خصني نكرم واحد الفرحة شفتها في ولدي، يعني ما عمري شفت، اول مرة ما نكذبش عليكم نشوفها في حياتي، لان هذاك التليفون اولا ديك، المهم هو منه تليفون منه بحال داكشي ديال ال videojuego بحال داكشي، كيدير 700 الاورو، 7000 درهم، و في هذا راس العام داروا له ال solde وشراه mon bébé d'amour ب 300 الاورو، يعني 3000 درهم. المهم صراحة فرح به بزاف بزاف بزاف. وهنايا اختي ما عرفتش شنو كيحل. المهم شرا له البوشيطه ديالو ديال التليفون، هنايا شرا له هذوك اللعيبات اللي وريت لكم في هذه هي بعدا البوشيطه، نفس la marque ديال التليفون بعدا ديالو. et voilà. ودوك اللعيبات اللي قلت لكم البنات شراهم له ديال الكره، بعدا كان هبل عليهم، قال لي يا ويلي نسيت نقول ل papa Noël يجيب لي. المهم شوفوا هنا الشطيح اختي والرديح، وما نقول لك الشطيح بلا موسيقى. وهنا هما هادو دوك اللعيبات ديال الكره، هما كارطات، هي كل وحده فيها مع شحال شي 10 ولا يمكن 10 ديال اللعابه زعما. et voilà البنات، وهادشي اللي كاين. هو الصراحة يعني واخا تما ملي كان في المغرب كان كيجيب له خويا هكا حويجات، ولكن ماشي بحال هكا، كيشوف داكشي مغلف، داكشي معدل، داكشي مصاوب، و papa Noël اللي جابو اختي ماشي حنا. Son de la Liga Española. ¿Y tú qué querías del Mundial, no? ¿Qué? ¿Tú qué querías del Mundial o de qué? Bueno, lo que toca. ¿Te parece cine algo bueno? Y no ha traído carbón. هنا اختي بغى الكربون، بغى داك المهم واحد اللعيبة دايرة بحال الفاخر وهي حلوه. راه مشى عليها حتى الكاريفور وما لقاش. المهم كبيدات هي هذه، هذا هو كان نهارنا. خليت لكم الراحه، ما تنساونيش ب like وبتعليق الحبيبات، نموت عليكم ونتلاقاو في الانستغرام. bye bye.